عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أحبابي في الدرس السابع، وهو مراجعة للدروس الست السابقة لمن لم يكن معنا، وهي أيضا إن شاء الله تكون مفيدة للي كانوا معنا واللي أول مرة يشاهدوها بإذن الله تعالى. معكم أخوكم أحمد، معلم لغة إنجليزية، ونبدأ أول درس وهو الألفابتس أو الحروف الهجائية، وهو درس مهم جدا. وتعالوا نشوف، نبدأ أولا بالأصوات وبعدين ننتقل إلى الحروف. عندي أول صوت هنا في اللغة الإنجليزية وهو الأ، أ، أ، ب، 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 ك، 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 د، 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 أ، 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 ف، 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 ج، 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 ه، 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 إ، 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 ج، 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 ك، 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 ل، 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 م، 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 ن، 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 أ، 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 ب، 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 كو، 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 ر، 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 س، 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 ت، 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 أ، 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 ذ، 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 و، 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 كس، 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 ي، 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 ز، ز، ز. عندي هنا ب، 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 ب. عندي هنا ك، س، ك، س. عندي ج، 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 ج. اوكي، طبعا دي الأصوات يعني الحرف، كل حرف له صوت، واللي استمعنا له دلوقتي هو صوت كل حرف. دلوقتي بقى نسمع الحروف. عندي هنا A، A، B، B، C، C، D، D، E، E، F، F، G، G، H، H، I، I، J، J، K، K، L، L، M، M، N، N، O، O، P، P، Q، Q، R، R، S، S، T، T، U، U، V، V، W، W، X، X، Y، Y، Z، Z. وعندي هنا A، E. عندي هنا A، A، B، B، C، K، D، D، E، E، F، F، G، G، H، H، I، I، J، J، K، K، L، L، M، M، N، N، O، O، P، P، B، B، P، P، Q، Q، R، R، S، S، T، T، U، A، V، V، W، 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 X، X، Y، Y، Z، Z. يبقى استمعنا أول شيء للأصوات، وبعدين الحروف، صوت الحروف، وبعدين استمعنا للحرف وصوته. ننتقل للدرس الثاني، وهو عندي هنا أول شيء أو أول مجموعة. عندي 1 2 3 4 5. ال A وال E وال I وال U وال O، دي اسمها الخمس حروف المتحركة اللي موجودة في اللغة الإنجليزية. أنا عندي 26 حرف في اللغة الإنجليزية، منهم 5 متحركة، وهي ال A وال E وال I وال U وال O. تعالوا نشوف كل واحد فيهم نطقه يكون إزاي، وإزاي أنطقه في الكلمة. عندي first one، عندي أول صوت هنا وهو الأ. أ، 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 like what. عندي أ زي and، bad، fan، mad. أوكي، عندي أ ن د and، ba a d bad، fa a
فان ما أد ماد. عندي والحرف ده ما بيكونش مكسور مرة، يعني حاول أكسره بس نصف كسرة كده. عندي like and ten pen man. again and ten pen man. عندي هنا like what ink fit sit wait. يبقى again عندي هنا e e ده كأنه كسرة. خلاص عندي هنا ink fit sit wait. عندي هنا يبقى عندي e like what like under uncle cut not. اوكي عندي حرف في الاربع كلمات هنا. عندي اخر صوت او اخر حرف في الحروف المتحركه وهو حرف O like on ton lot dot. again on ton lot dot. يبقى عندي هنا and bad fan mad and ten pen man ink fit sit wit under uncle cut not. عندي on ton lot dot. عندي بعد كده حرف السي وهو ينطق في أغلب الأحيان like what like cat car cold doctor. عندي هنا wet win well will. okay again wet win well will. عندي آخر صوت اللي هو الياء like yet boy toy yellow. again yet boy toy yellow. يبقى عندي هنا e o ك و ي. ننتقل للدرس الثالث. ننتقل للدرس الثالث من دروس تعلم اللغة الإنجليزية للمبتدئين، وهو درس الحرف العجيب اللي هو حرف السي وكيفية نطقه. احنا قلنا ان حرف السي في درس سابق، درس مستقل، قلنا ان حرف السي له كم نطق؟ مين يفكرني؟ 4 أشكال من النطق. النطق الأول س، النطق الثاني تش، النطق الثالث ش، وآخر نطق اللي هو الك. يبقى again عندي حرف السي له 4 أشكال من النطق، ويختلف من موقع لآخر في الكلمة وحسب ما يأتي بعده. أول شيء عندي حرف السي ينطق س إذا جاء بعده أحد الحروف الثلاثة الآتية. عندي I و E و Y. لو جاء بعد السي I أو E أو Y حرف واحد فقط ينطق س. ينطق إيه؟ س. زي sent center city cyber. عند السي ينطق تش لو جاء بعده حرف الاتش. لو جاء بعده حرف ايه؟ الاتش زي chat chips chair shop. عندي حرف السي ينطق ش إذا جاء بعده حرفين متحركين. لازم يكون كم حرف متحرك عندي؟ حرفين من ال5 حروف اللي درسناهم قبل كده، وهم الأ والأ والإي والأ والأ. لو جاني حرفين من دول بعد حرف السي أنطقوا ش وليست ش. طيب تعالوا نشوف الأمثلة. عندي أول كلمة هنا ocean ancient special social. يبقى عندي هنا حرف السي ينطق س لو جاء بعده I E Y، ينطق تش لو جاء بعده H، ينطق ش لو جاء بعده حرفين متحركين من الحروف ال5 اللي موجودة عندي هنا. آخر نطق الحرف السي وهو الك، وهو إيه؟ الك. لو جاء بعده أي شيء غير ال3 دول، يعني لو ما لقيت بعد السي لا I ولا E ولا Y، غير موجودة، ولا موجود فيه H، ولا موجود حرفين متحركين، أنطقوا إيه؟ أنطقوا ك. زي cat cup car can. again cat cup car can. آخر حاجة عندي لكل قاعدة شواذ. في بعض الأحيان ألقى سي اتش مفروض أنطق السي تشا، لا، يقول لي في كلمات ينطق فيها ك، وهذه اسمها قاعدة شاذة. زي كلمة chemist
يبقى عندي هنا CH وأنطقها إيه؟ ك. لكن في أغلب الأحيان CH تنطق تش، لكن هنا قاعدة شاذة فأنطقها chemist school cute cool. أوكي؟ يبقى عندي هنا 5 قواعد أو 4 قواعد لنطق حرف السي، وهي س وتش وش وك. الدرس اللي بعد كده يا أحبابي هو الفرق بين ش اللي هي SH وتش اللي هي CH. ش تش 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 ش تش. Okay? ش like what? Like shop, ship, she, shoes, fish, cash, dish. عندي تش like chips, chair, cheese, chop, rich, church, church. عندي هنا تش وتش اثنين هم، فأقول إيه؟ ما أقولش church، لا church church. Catch again. Shop, ship, she, shoes, fish, cash, dish. Chips, chair, cheese, shop, rich, church, catch. بعد كده خدنا البروناونز اللي هي الضمائر. عندي I معناها أنا للمفرد سواء كان مذكر أو مؤنث. عندي he هو للمفرد المذكر. she هي للبنت أو المفرد المؤنث. we نحن لما تكون أنت واحد في المجموعة اللي بتتكلم فتقول we، تتكلم باسم المجموعة. عندي you، ويو أطلقها على أنت أو أنتم للمفرد والجمع سواء كان بنت أو ولد مذكر أو مؤنث أقول you. أوكي. عندي they اللي هي هم، ودي برضو مذكر ومؤنث عاقل وغير عاقل. وعندي آخر واحد اللي هو it، وهذا هو المفرد غير العاقل زي القلم، الموبايل، الباب، أطلق عليه لفظ it لأنه مفرد غير عاقل. بعد كده يا أحبابي عندي هنا مجموعة أصوات. عندي 5 أصوات هنا، تعالوا نشوف إزاي ننطقهم. عندي أول صوت WR أنطقها ر. لما أشوف حرف W متبوع بحرف R أنطقه إيه؟ ر. زي wrong، right، wrist، rap، rack. عند PH أنطقها ف زي photo، phone، farm، elephant. عندي GHT أنطقها ت. أنطقها إيه؟ ت. واحنا درسنا ان حرف الاي ينطق اي في الكلمه، بس هنا ينطق اي لان بعديه GHT. يبقى هنا GHT احذف الجي والاتش من الكلمه وانطق بس ايه؟ ت. يبقى الجي والاتش سايلنت في الكلمه لا ينطقون، انطق بس مين؟ ت. وبيقول لي هنا في قاعده ثاني، لو جاء حرف الاي اللي هو ينطق ايه متبوع بGHT انطقه اي، يعني ما اقولش نت اقول نايت بدون الجي والاتش. فايت، right، sight، light. يبقى هنا الجي والاتش silent. I don't say them in the word. okay؟ ما اقولهمش في الكلمة. يبقى عندي هنا night، fight، right، sight، light. okay؟ عندي السي والكي لو جو مع بعض ينطقون ك زي back، lack، black، track، crack. عندي الدبليو والاتش ينطقون و، وهذه القاعدة في بعض الأحيان أنطقهم ه ما أنطقهم و، بس القاعدة الحالية أو الأكثر استخداما هي قاعدة الو، وقاعدة الهاء إن شاء الله بنجيلها، لكن هنا هنطقها و like what، when، where، which، wheel. again what، when، where، which، wheel. okay؟ يبقى عندي هنا الراء، ف، ت، ك، و. الكلمة هذه أو الحروف هنا الجي والاتش لا ينطقون بس أنطق ت، سي والكي ك، الدبليو والاتش ه. أتمنى يكون درس اليوم أفادكم. لا تبخلوا علينا بالاشتراك في قناتنا على اليوتيوب وتفعيل الجرس وسبسكرايب عشان يوصلكم إن شاء الله كل جديد. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.